فقد ثروتها التريليوني دولار. لم تغير لباسها الداخلي منذ أن بلغت سن 16 وحتى وفاتها. تسببت ببتر ساق ابنها لأنها أصرت على البحث عن علاج مجاني له. هيتي جرين أبخل امرأة في التاريخ. ولدت هيتي جرين في 21 من نوفمبر عام 1834 في نيو بيدفورد ماساتشوستس لأسرة غنية من طائفة الكواكر المسيحية. وبسبب سوء الحالة الصحية لوالدتها ظلت في طفولتها في رعاية والدها أو جدها الذي رباها على حب المال، إذ كانت ما تزال في 6 من عمرها حين كلفها بقراءة أخبار المال وتقارير البورصة له. وحين بلغت 10 عينها سكرتيرة تكتب له الرسائل وتشارك في اجتماعاته التجارية، ليبدأ شغفها بالمال منذ ذلك الوقت وتقتحم في سن مبكرة عالم البورصة، حيث تقول تقارير إعلامية إنه عندما كانت في سن 20 اشترى لها والدها خزانة ملابس ضمت العديد من الأزياء الفاخرة حتى تتأنق وتحصل على زوج جيد، لكنها باعت الملابس واستخدمت المال في الاستثمار في أذون الخزانة الحكومية. وبعد وفاة والدها ورثت جرين ثروة الأسرة التي كانت تقدر بنحو 7,500,000 دولار أمريكي. وعندما توفيت عمتها سيلفيا تاركة 2,000,000 دولار للهيئات الخيرية، تحدت جرين الوصية في المحكمة وحصلت على الأموال. عملت هيتي في العقارات وشراء الأراضي، خاصة تلك التي كان يتوقع تحولها إلى مسارات للسكك الحديدية، كما قدمت القروض للبنوك المتعثرة والمدن التي تعاني من أزمات مالية. انتقلت للعيش في نيويورك لتستثمر أموالها في وول ستريت، لتسمى حينها ساحرة وول ستريت الشريرة. كانت تعتقد أن الرجال يطمعون في مالها، لذلك لم تتزوج حتى 33 من عمرها حين ارتبطت بإدوارد هنري جرين، وكانت له ثروته الخاصة لكنه لم يكن بذكاء زوجته، وقد أنجب ابنا هو نيد وابنة هي سيلفيا. وكانت جرين قد احتفظت بمالها بعيدا عن متناول يد زوجها الذي لم يتحمل بخلها وطريقة حياتها، فغادر المنزل وتوفي بعد فترة. وكتبت واشنطن بوست عنها عام 1909 تقول إنه منذ وفاة زوجها صارت ترتدي زي الأرملة السوداء التي ظلت ترتديه نفسه حتى وفاتها. ورغم ثروتها فقد كان أطفالها يرتدون ملابس مستعملة، وعاشت في شقق متواضعة في نيويورك ونيوجيرسي لتجنب دفع أموال في إعداد منزل أو دفع ضرائب. عاشت حياتها على بقايا الكعك والبسكويت المكسور في محلات البقالة، وتجادل لتحصل على عظم مجاني لكلبها كل يوم. أشهر ما ورد عن جرين أنها خاضت سروالا داخليا وهي في 16 من عمرها، ولم تبدله أو تشتري غيره إلى يوم وفاتها، لأنها كانت تحاول ألا تنفق أي قرش أبدا، حيث قيل إنها لم تستخدم المياه الساخنة نهائيا، وأنها كانت ترتدي رداء أسود لم تغيره إلا عندما بلي تماما، وكانت تعيش على تناول فطيرة تكلفتها سنتان فقط. أسوأ ما حصل نتيجة بخلها أنها تسببت في بتر ساق ابنها، لأنه عندما كسرها تأخرت في علاجها، إذ أصرت حينها على ألا تنفق أي نقود على علاجه، وظلت تبحث عن عناية طبية مجانية. توفيت هيتي جرين عام 1916 في سن 81 في نيويورك، ودخلت موسوعة جينيس للأرقام القياسية العالمية بلقب أبخل شخصية في العالم. ويقال إن سبب وفاتها كانت سكتة دماغية بسبب مشاجرتها مع خادمتها التي طلبت زيادة على راتبها البخس لتترك وراءها ثروة هائلة. وفي ردة فعل على حياة الحرمان والبخل التي عاشوها، كان أبناؤها كرماء جدا، لدرجة أن ابنتها أنشأت مشفى للعلاج المجاني على نفقتها الخاصة. فما رأيك بقصة هيتي جرين؟ وهل سمعت بها من قبل؟